السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة شهيوات آسية. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ديالكم. اليوم قررت انني نحط لكم هذا الفيديو بعد مده ما حطيت حتى حاجه في القناه. الفيديو ديال طاجين ديال بوزرو كيجي لذيذ بزاف وبنين وراقي وما تشبعيش منه. بقاو معايا باش تعرفوا على الطريقه والمقادير اللي حضرت بهم هاد الطاجين هذا اللذيذ. فرجه ممتعه للجميع. في المقادير انا احتاجيت كيلو او كيلو لارب ديال البوزروق اللي تكونوا غسلتوه من قبل ونظفتوه بطبيعه الحال. وغادي نحتاج طاجين هو فاش غادي نطيب الاكله ديالي لهذا النهار. غادي ندير فيه مطيشه اللي قطعتها لطريفات صغار. تقريبا انا درت واحد 4 الحبات كبار ديال المطيشه. غندير معهم 6 الفصوص ديال الثوم وواحد 4 المعالق او 3 المعالق كبار ديال القزبر ومعدنوس. غادي ندير مطيشه في الطاجين ديالي هي الاولى. غادي نحطها، انا قطعتها لطريفات صغار باش تجي سهله انها تذوب. درت معها شويه ديال الزيت الروميه او يمكن لكم ديروا الزيت البلديه. وغادي نمعس هذوك الفصوص ديال الثوم ديالي او حكوهم كيبقى الاختيار لكم. بطبيعه الحال كتعرفوا ان الحوت وبوزروق انهم كيبغيو بزاف ديال الثوم باش كيجيو لذاذين، لذلك درت 6 ديال الفصوص كبار. صافي غنستمر بهذه الطريقه حتى غادي نحك كاع الثوم اللي عندي. راه طاجين كيجي رائع، كيجي لذيذ بزاف خصوصا للمحبين بوزروق. صافي غادي نحرك مزيان، انا راني وضعته فوق النار. غادي نحرك مزيان وغادي نضيف عليه مليحه باش يتخلط ليا الثوم مع الملح. وغنخليه مزيان يدخل فيه طياب. شتي ملي كيدخل فيه الطياب مطيشه كتطلق لينا الماء ديالها وكتجينا سهله في اننا نمعسوها. هنا ضفت القزبر والمعدنوس اللي قلت لكم انا درت واحد 4 المعالق كبار. كنبغي القزبر والمعدنوس كتير في بوزروق. يمكن لكم تضيفوا اقل او اكثر، يمكن لكم يعني بامكانكم ديروا اللي بغيتو. في المقادير او في التوابل درت معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال القزبر يابس، معلقه صغيره ديال البابريكا او التحميره. وغادي نحرك باش ينسجموا ليا. الملح كيف ما شفتوا درتها في الاول. الملح حسب الذوق ديالكم، يعني الا كتبغيوه مسوس غتنقصوا او تزيدوا نتوما كتذوقوا. صافي خليت مزيان مطيشه دخلها الطيابيه وداك الشيء، يعني بلا ما معستها. قطعتها طريفات صغار هي راسها الوات ورطابت. وهنا غادي نستف بوزروق ديالي فوق الطاجين فوق مطيشه اللي حضرت. بامكانكم تضيفوا حتى شويه ديال السودانيه الا كنتو كتبغيو الحار. انا درت في التوابل غير الكمون والقزبر يابس والتحميره. نتوما بامكانكم ديروا التوابل اللي كتبغيو واللي كتفضلوا. صافي غادي نحرك مزيان داك بوزروق مع مطيشه والقزبر والمعدنوس والتوابل اللي درت باش ينسجموا ويدخل فيها الطياب ويدخل فيه البنه او المذاق او ديك التعليكه ديال المطيشه. وغادي نغطي على الطاجين ديالي وغادي نخليه يطيب. بوزروق راه ما كيطيبش مده طويله، ما كيديش لنا وقت كثير في الطياب. بطبيعه الحال ضروري خصكم شويه تمرقوا. واحد نصف كاس فين يطيب لينا باش ما يتحرقش، يعني غيدي لنا واحد نص ساعه حتى 40 دقيقه ديال الطياب وغيكون وجد. من بعد ما طاب ليا مزيان ودخل فيه الطياب كناخذ معلقه كبيره او 2 معلقات كبار ديال زيت الزيتون. زيت البلديه كتجي زوينه، كتعطي لذه اكثر في الاكل ديالنا. وما نساوش الحامض اللي ضروري. وديروا الحار، انا درت 2 ديال الحارات. يمكنكم تضيفوه هكا او بامكانكم ديروا ليه كما قلت لكم السودانيه. صافي هنا الطاجين ديالي راه دخل فيه الطياب مزيان. يمكن لكم تقولوا طاب، يمكن لكم تاكلوه هكا او ديروا ليه الزيتون اللي كتبغيو. انا درت زيتون بالعظم كيجي لذيذ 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 بزاف. ما نقول لكمش كيفاش كيجي لذيذ. انا من عشاق بوزروق، من المحبين ديالو، كيعجبني. هانتوما غتشوفوه كيفاش مي غيطيب. الشكل ديالو كيجي ناشف، ما كيجيش عامر بزاف بالمرق، يعني كينشف وكيجي لذيذ
والبنه ديالو لا تقاوم، يعني الا جربتوه راه غادي يعجبكم ضروري. جربوه وردوا عليا في التعاليق شوفوا كيفاش جاكم الطاجين اللي حضرت انا وياكم ديال البزروق. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم وان هذه الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها وتردوا عليا ان شاء الله في التعاليق. وما تنساوش تدعموني بلي لايك وبالبارطاج ديالكم وبلي كومونتير باش نعرف شنو كتبغيو نحط لكم في الفيديوهات. شكرا جزيلا على المشاهده ديالكم لهذا الفيديو، والى اللقاء الى وصفه ان شاء الله قادمه وفيديو قادم. مع السلامه.